قبل ما نبدأ صلوا على النبي وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. حلوين. قصتنا بتبدأ مع مجموعة الستات دي اللي بيكونوا رايحين موقع خاص بالقمار، واللي بتكون واحدة فيهم مصورة كل حاجة بتحصل، واللي بنعرفه انها محققة متنكرة واسمها بونغ، وبتكون بتكسب وزمايلها شايفين ده وعارفين في انها موهوبة وده في لعب الاوراق. بس هنا بيجي فحص المكان دوكشيل وبيشوفها وبيشك فيها وبيعرف انها بتصوره وبيعطي انذار للكل، ومن هنا زمايلها بيروحوا علشان يلحقوها، خصوصا ان الكل بيهرب وهي بتتضرب من دوكشيل، واكتر من شخص وخصوصا دوكشيل بيحاول يهرب من الهروب الخلفي قبل ما حد يلاقيه، ولما بيكون هيمسكه بينط وبيكون هيقع بس بيشجعوه والكل بيفرح انه بخير وبيكون قلبهم طيب فعلا وبيكملوا هروب زي ما هما، بس بيروحوا للشرطة على طول. ولما بونغ بتروح تنط عليه بس بيروح يطيرها وبيضربها وبيضربوا في الكل وبيحاول الهروب وبيهددهم بالست دي، وبيروح يخيروا في ان يطعنوا ولا لا عشان هو مش بيستفيد باي حاجة ويخليه ياخد مال التعويض بدل الاصابة وبيشغلوه، بس دي بتكون لعبة عليه وبيتعاونوا سوا وبونغ بتروح تخلص عليه بما انه متحرش كده وبتضيعه خالص، فبيكونوا نجحوا في مهمتهم دي بالفعل. فبنروح للشخص ده اللي بيكون متورط في قضايا اغتصاب كتيرة وهو مربوط بس بنفوذه عرف يخرج منها وخلى بنات كتيرة تنتحر بسببه، والشخص المجهول ده ناوي يخليه يموت بسبب كل اللي عمله. وفي الحقيقة بيكون الشخص اللي بيقتل ده مشهور في كوريا ولسه محدش عارف يمسكه خالص، وبيكون بينافس العدالة وبيخلي كل الاعلام يتكلم عليه من تاني، خصوصا ان كل عمليات القتل اللي حصلت كانت بدافع الانتقام، وفي اشخاص كتير اتعاقبوا وخرجوا بسبب احكام مخففه، وده خلى الضحايا مصدومين كتير وبيروحوا يشوفوا ان الضحيه الجايه سونغ اللي قتل جدته وطعنها جدا، وعشان هو كان قاصر فما تعاقبش، وبيشرح لزمايله كل حاجه وان يونغ ده مات في النهايه، بس بيفضلوا مش عارفين يمسكوا قاتل الغامض اللي مدوخ العالم وكوريا ده، وان ضحايا كتير ماتوا في نفس مكانهم وعاوزين يوصلوا للشخص ده بس بيقولوا عليه اسم هايتشي، ورئيسهم عاوزهم يشكوا في شخص واحد علشان دي كلها جرائم منظمه ودي يعتبر اول جريمه حقيقيه ليهم، فلازم يحققوا فيها وينجحوا ويحسوا بفخر. فالمحقق ديتشول بيروح وبيسمع الاخبار ومراته بتلومه علشان هو ما كانش بيرد عليها وهو في العمل، وبتكون ست زنانه جدا وهو بيحاول يهرب منها وبيروح لوجين علشان يروح يخرج يجري معاه شويه، وده هو نايم ومش بيعبره خالص وبيتفرج على فيديوهات غريبه، فبيجيله فون علشان العمل وبيروح لزميله اللي مستحمل البرد عشان يوفر في بنزين، وبيكون عاوز يلاقي جون سوك اللي كان السبب في قتل ست حامل قبل كده وكان بيتخانق بسبب حاجات تافهه، وبيشك في ان ده يكون الضحيه الجايه للقاتل المتسلسل ده علشان هو اخد حكم غير عادل حاليا وده خلى عيله الست اللي ماتت دي تنتحر بسبب القانون اللي وحش، وبيتكلم مع جون اللي لازم يوفر حمايه للمجرم اللي هيخرج ده، وبيخلي سيودة تشول هو اللي يحميه على الرغم انه عاوز يكسره اصلا، فانا بيكونوا واقفين في البرد وبيطلع على طول بيكون الكل بيتكلم عليه وهو ولا في باله اصلا وبيفضلوا يتهجموا عليه ومش عارفين هو ازاي خرج عشان ده يسبب مشاكل، وان العداله في انه يموت بعد اللي عمله في عيله الست دي، وطبعا جون بيكون في عالم تاني مش همه خالص، ولما بيخرجوا بيروح ياخدوه وبيجري بقى على طول، بس الاشخاص بيتلموا عليه والشرطه ده بيروح يوقف القاتل ده بدل ما يقتله وهو في البث، واللي بنعرفه ان اسمه بارك سون وو، وبيروح يضربه على طول وبيتابع سيودة تشول وبيمشي، فبيعدي الوقت وبيتجمعوا عشان ياكلوا وبيشوف اللي بارك سون وو عمله وانه كويس في القتال وممكن ياخد ايقاف على ده، وبيعذروا وبيعرفهم في انه كان خايف اصلا بس ده بيكون مقبول عليهم، ودوتشول بيهتم بيه وكان عاوز يتصرف بشكل كويس مع الشخص ابو سكينه وبيرضى له انه يرفعه وينضم لفريقهم، وده اللي بيوافق عليه وشايف انه يتعاونوا سوا وانه شبه دوتشول، بس بونغ بتنكر طبعا علشان بارك وسمع عنه جدا وبيهزروا، فبيقول له فون بيكون حاجات خداع وبيفكر في انه بيضحك عليه بس بيكلمه فيديو وبيعرفوا ان ابنه بيحاول الانتحار، وعشان كده بيروحوا بيحاول يدخل هو وزوجته وخايفين على وجين بس بيقرر يكسر الباب بتاعه وبيلاقوا انه نايم ومش حاسس بحاجه اصلا، وعشان كده بيروح يضربه بس هي بتمنعه وهي اللي بتضربه وبيقلقوا عليه جدا، والشرطه بتمشي هنا وباركسون وو بيشوفوا اللي هم فيه ده وبيمشي على طول، فبيعدي الوقت هم في المدرسه وبتحاول تبرر اللي حصل علشان هو اتصل بخط الانتحار، وبنعرف ان ابنه لازم ينتقل علشان هو بيتخانق كتير وبيوري له في انه كان من صغره بيتخانق مع اي حد كده عادي، وبيحاول يقنعوه مش من المتنمرين وبيكون مش عارف يتصرف ازاي بما انه
انه شرطي، بس بيقولوا في العمل واللي مصورين التعذيب اللي حصل لكذا الضحايا اللي ماتت، واللي بيكون سرحان مش مركز في كلام جون خالص، وبيشوف وقت حماية جون المجرم ده، بس دوتشيل بيكون لسه سرحان ومش عارف ازاي مفيش حد في المكتب، وعاوز تعزيزات معاهم علشان هما مش كفايه، وبيرد لهم انهم يعينوا بارك سون وو بما انه كويس في القتال ويساعدهم، وبيزعق وجون بيحاول يهديه علشان الاستشاره بتاعت ابنه النفسيه، واللي بيكون بيشوف فيديوهات المجرم جون واللي عمله، وبيصاب على انهم يقتلوا جون سوك ده، فبيعدي الوقت وبيكون عينوا بارك سون وو معاهم، وبيروح عشان ينقلوا مجرم جون، والكل بيكون متابعهم الاعلام او حتى السكان اللي مش طايقينه، وبيمثلوا في انهم خدوه، بس بعد ما مشوا بيكون في شخص متابعه واللي بيكون بارك سون وو، وبياخدوا معاه وسط متابعه الشخص القاتل المسؤول عن كل ده، وبيكون ماشي مع بارك بالفعل، وبيوصلوا المكان اللي هيكون فيه، فبيروح وهو مش حابب المكان ده وبيتشرط عليهم كمان، بس دوتشيل بيعرفه في انه فلت من القانون عشان لازم يموت، بس المجرم بيكون بجح جدا وناوي يتصرف زي ما هو عايز علشان هو قضى عقوبته خلاص، وبيفضل يضايق في تشول لغايه ما بيروح يضربه، فبيروح يتكلم مع زوجته عن الحاله النفسيه لابنه وجين، وبيقفل لما بارك بيجيله ومش عارف ما بيحملوا ايه، وكان القاتل يقتله ويريحهم وخلاص، وبيخليه يمشي مع بارك على طول، فبيروح يتكلم معاه على ان الشباب اليومين دول عقلهم في الفون ويقدر يعرف اي شخص لو كان عامل حاجه، والشك يبدا يروح عند بارك سون وو، فبيعدي الوقت وبيروحوا، وزوجته بتوريله ان في اقتراح عن هايتشي هو اللي بيقتل اشخاص ولا لا، وبتعرفوا ان الاخبار دي مزيفه، بس هي بتشوف اطفال الست دي اللي بتبلع عليها اصلا، فبيروح يدور على الاخبار وبيشوف بان الصحفي ده بياخد المال وبينشر اخبار وحشه جدا، وان الناس على طول بيجوا على الضعيف وبيتدخلوا في حاجات تانية، وبيعرفها في انه يحميها، وبتفرح بشكل كبير وبتشكره، فهنا بارك بيشوف فيديوهات التنمر على وجين، بس بيكون لسه يعرفه، بس بيظهر في ان هايتشي هيجي بس مباشر والكل بيكون مستنيه وناوي يقدم دليل ليهم، والكل بيروح، بس سون هو اللي يقدر يقرب منه بس، فجون بيقول فم من امه، بس بيروح الحمام وبيلاقي في ان فم مفتاح الهروب اصلا، وبيقرر يهرب، في حين انه بيقرر بعد ما يخلص الانتقام من الاشخاص الوحشين هيسلم نفسه للشرطه، وطبعا محدش بيكون عارف اي حاجه، وجون عاوز يكون في قوات تانية، بس بيكون ده خطر علشان في اجانب كتيره موجوده، وبيشوفوا في ان في راجل ماشي مجهول وبيحاولوا يوصلوا ليه، وهو بيشوف ده وبارك بيشوفه بالفعل وبيركزوا ببعض، بس بيروح يجري منه وبيقرر في انه يهرب بالفعل، وبارك بيفضل وراه بيحاول يمسكه، وبيكون شاطر جدا في الهروب، وتشول لسه مش عارف، بس بيفضل يجري منهم في اماكن كتيره، وبيطلع في اماكن تشول لسه مش عارف يطلع لها اصلا، وبيستغربوا انه قدر يعمل ده، وبيفضل بارك يجري وراه لغايه ما بيشوفه وبيكشف وشه وعاوز يعرف هو مين، وبيهدده بالموت، بس بيهرب منه هنا، وبيروح يقعوا، وتشول بيعرف مكانهم من الناس، بس بيفضل يجروا برضه، وبارك بيخليه يقعوا هما الاتنين، وبيروح يخبطوا يقلبوا على طول، وبيكون مسك هايتشي وهو تعبان جدا، وبيروحوا بيشوفوا انه اتصاب جدا، وبيقولوا في ان الشرطه وحشه، وتشول بيتصدم ان الكل شايف كل حاجه كده، فبيروح يشوفوا جون بيلاقوا في انه هرب اصلا، فبيروح المشفى عشان يشوف هايتشي ده، في حين ان بارك راح المشفى لوحده، بس بيقولوا فين في ان جون هرب ومات اصلا، وبيتصدموا كتير، ومات بنفس الطريقه اللي قتل بيها الست، وبيعرفهم في ان دي جريمه قتل، فمش هيفرق بين كويسه او وحشه، والاعلام بيعرض ده، وبيروحوا ليه عشان هو اللي شهر بكل اللي حصل، وبيحذروا علشان لو جاله معلومات عن هايتشي يعرفوا قبل البث وبيمشي، وبيعرفوا ان هايتشي عمل فخ اليوم اصلا، فوجون بيكون بيتضرب وبيعصبوه بابوه وبييجوا يضربوه، بارك بيجي وبيدافع عنه على طول، فتشول بيعرف كل حاجه وبيروح يكلم زوجته، بس ده بيكون بارك ومقلد الصوت اصلا، ومن الواضح ان بارك ده مش سهل خالص، والشخص ده بيروح ياخد منه حاجه، ومن الواضح ان القاتل متفق مع بارك سون وو، فبنيجي القضيه جديده لشخص قتل 12 شخص في حادث وخرج برضه، وبيكون القناة عندهم في ثغرات كتيره، وبيدوروا عليه وبيشوفوا عربيته وفيها حاجات غريبه كتير واسلحه كمان، وكان مجمع كل حاجه عنهم اصلا وحتى عن المكان، وبيروح يدوروا عليه ومش عاوز بارك يقتله لو استعمل العنف معاهم، فبيروح لحي الفقير ده وبيدوروا عليه، وكلهم بيشربوا مخدرات وبيلاقوه بالفعل، وبارك بيروح يمثل انه ضربه وبيضرب نفسه، وده علشان يتخانق معاه ويموته اصلا، وبيفضل يضرب فيه وعاوزه يموت، بس تشيل بيروح يشيل بارك من عليه وبيخلي الولد يتجنن وبيحاول يهرب منهم اصلا، وبيضرب في اي حد يقابله، بس بارك بيروح بيحاول يموته، والكل بيروح عشان يشيله وبيضربوه، وبيتخانق معاه كمان وبيتخانق مع كل الشرطه دي، وبيروح بيحاول قتله وبيقعوا، وبيروح يرمي نفسه وبيمثل عليه، بس تشيل شاكك فيه اصلا، فبيروح يشوف تشيل عارف ان ده مش هايتشي ومش عارف هو كان هيقتله ولا لا، وعاوزه يخلي باله بعد كده، بس بيروح يتضايق علشان قضيته متاخدت منهم، وبيروح يشوف الفحص الجون اللي مات، وان مات مخنوق مش
الايد او الادوات، وده حصل بسبب الرجلين، وبيوري له تقنيه في ده واللي شبه طريقه بارك سنو، وبيتصدم جدا وبيعرف ان بارك كان السبب في كل حاجه وهو متابع فونه اصلا. فبيجتمع وبيحللوا كل حاجه وان بارك تم استغلاله، وبيعرفوا في ان بارك هو اللي ورا كل ده علشان لو كان هايتشي مات ويركزوا عليه هيبعد كل الانظار عنه. فبيقرروا يروحوا يدوروا وراه بجد، وحرفيا بارك بيكون مراقب كل واحد فيهم عن طريق الفون. فجون بيروح يعرف القائد ان فاروق يحل قضيه هايتشي وانه يعترف بيهم بقى، بس ناتشيل بيروحوا مش بيلاقي بارك، وبيعرف ان مراته جالها فون وهتكون مع البنات دول وبيكلموا وعاوزه يعترف بان هايتشي، بس بيوريله في ان بيبص للفون وبيلاقي ابنه وهو بيستفزه بيه وبيهدده. فبيروح يكلم جون علشان فونه متهكر، فعاوزه يساعد ابنه وهو بيكون معاه سوء البنت دي اللي شايف انها قاتله وده ما حصلش، وناوي يقتلها بنفس ما قتلت جوزها. فتشيل بيوصل للصحفي اللي مربوط ده وبارك بيكلمه علشان هو لقى الصحفي بدل ابنه، وبيشوف البنت اللي هتموت وبيهدده باكتر من شخص في نفس الوقت، وبيسمعه كل الكلام اللي قاله عنه وكان مسجل كل ده، وبيحاول في ان هو اللي يخليه هايتشي او يقتل الصحفي ويقول في ان هو اللي هيتشي ويبعد كل حاجه عنهم وابن وجين هيعيش كده. اما لو حاول اعتقاله فالكل هيموت علشان هو مش هيعرف يهزمه، وهيحوله لهيتشي في النهايه وانه بقى شرطي عشان يعمل ده وبيخيره. وتشول بيكون محتار جدا بس بيهدده بابنه هيموت وبيظهر قدامه وفاروق بينقذ ابنه وهو بيشوف ده وبيقرر يروح وينقذه، وبيحاول قتل البنت بس بيروح يتحارب معاه وبيكون بارك متغلب عليه، بس تشول بيحاول يستغل خبرته وبيقاوم، والصحفي بيحاول يفك نفسه وسط ما بارك بيكون بيتخانق اصلا، والبنت بتكون العربيه ماشيه وهتموت خلاص بس بتعمل حادث ومش بتموت. فتشول بيروح يحاول يحاربه وبيقلبه على الازاز ده وبيضرب فيه بس بيعمل حركه خنق دي، وتشول بيروح يجرحه جدا وبيجي يعتقله بيقلبه بعيد، والشرطه بتوصل هنا وسط ما هو بيحاول يهرب بس بيروح ينقذ الصحفي، وقت ما هو بياخد عربيته وبيجري وتشول وصاحبه بيجري وراه على طول، بس في الاخر بيوصل لطريق مسدود وبيلاقي الفريق واللي بيقرر يروح ويرجع من تاني في وشه، وتشول مش عاوز يخبطه بس ده بيحصل وبيتقلب العربيه وبيكون بيحاول يموت، والفريق بيجوا بيخليه يروح للباقي وبيفوق بارك واللي بيكون مفيش اي نبض، وبيروح بيحاول يفوقه وبيعمل ده كتير وبيتخيل كل اللي حصل في الحاجات اللي فاتت لغايه ما بيفوق بالفعل، وده بيفرح تشول جدا وبيجي ماشي بيمسكه علشان هو مش هيسيبه يموت بسهوله كده. فصاحبه بينقذوه ولسه بيصور برضه وبيخاف من تشول اللي بيروح وبيرتاح مع كل فريقه، وبيفرحوا انهم مسكوا هايتشي والاعلام بيتكلم عليهم وبيكونوا نجحوا في حل القضايا دي كلها. فتشول بيروح يهتم بزوجته وبابنه وهو نايم كده وكمان بالاطفال اللي عنده وبيروح يهتم بيهم كلهم، وبيقرر في انه ياكل شويه بعد اللي حصل ده، وبيروح يهتم بابنه وبيقعدوا معاه وبيقعدوا معاه عشان ياكل وهو تعبان كده وبيتاسف ليه على اهماله الكبير ده وبيخليه ياكل، وكمان زوجته بتقوم وبياكلوا كلهم سوا وبيتبسط. واللي بنعرفه في الاخر ان بارك عرف يهرب وهو رايح للسجن اصلا وبيتصدموا، وقصتنا بتخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.